سلام، مرحبا بكم معايا في نوفيل غوسيت. وصفة جديدة اللي هي خبز سيميت، خبز تركي بزاف هايل ساهل تشربوه بلا تاي، ديروه ساندويتش هايل. تتبعوا معايا لا غوسيت. الوغ فور سيت غوسيت يلزم لي سهله خميره تاع الخبز، نزيد لها مغرفه تاع سكر وشويه ملح وندوبهم في الماء دافي مع حليب تاني دافي. كاع المقادير تلقاهم مقادير مضبوطه كامل في صندوق الوصف، اضربوا طلات تلقاهم بالعربيه والفرنسيه والانجليزيه. نزيد له شويه زيت، نحركهم مليح هذوك الخليط، ما خليهمش يخمروا، كلش يتخلط ضربه واحده. تحبوا يدوهم في الخلاط ولا هكذا بمغرفه؟ نزيد لا فارين بالعقل. الوغ لا فارين انا هنا يعني نزيد فيها غير شويه خاطر باش نعطيكم المقدار محدد، وسا ديبون لا فارين. كاين اللي تشرب بالخف، كاين اللي بالخف تتلم لكم العجينه، وكاين اللي تقعدي غير تزيدي. دونك انت زيدي العجين، زيدي لا فارين حتى تولي لك العجينه طريه، ماشي يابسه وماشي ماشي تاني سايله. نديرها فوق طابله ولا في لو بلان دو طرافاي تاعك وعجنيها بيان، عجنيها واحد 10 دقائق، ديري اون فيديو قعدي شوفي حاجه ولا مهم لازم تعجنيها مليح، سواء بيدك سواء بالبيتران. ابخي نشكل هكايا، نشكل قريوسات، ندير شويه في ديابك شويه زيت هكذا باش يجيني سهل باش نشكلهم. جاوني هنايا 6 قريوسات. ابخي عندي هنا في ان ريسيبيون طبسي هكا غامق، ندير كاس ماء وهدايا دبس التمر. هدايا تقدروا تعوضوه الا ما عندكش، ولا ديري تاع العنب الا ما عندكش تقدري تعوضيه بمغرفه عسل وخل. دونك ديري الماء ومغرفه عسل ومغرفه خل، خلطيهم وخلاص. الا ما عندكش هدايا، الا كاش متوفر، سينون هكذا لازم يكون. ما تديريش لو بلون لو جون دوف، ما نديروش صفار البيض. حطيها دو كوتي. ابخي سيميت تركي يلزملو ينديروا له جلجلان. عندي هنايا جلجلان نعمر بيان طبسي، لازم يكون بيان باسكو هذاك الخبيزات حنمرغدوهم بيان في الجلجلان، سواء تحبيه محمص ولا هكذا ماشي محمص. في التشكيله باش نشكلوا هذوك الخبيزات، الوغ نحلها. شوفي ديري في يدك بك شويه زيت وحليها تري بيان هكذايا كيما كتشوفوا، حربوش طويل ورقيق. ديريه على زوج كيما راكي تشوفي، زوج يكونوا قد ومن بعد لويهم وحده فوق وحده، وحده فوق وحده بالعقل. انا وريت لك بلا عقل كيفاش ديري، سي فاسيل. لويهم بيان وزيدي شدي في لوتر كوتي وزيري شويه هكذاك و سي بون. لميها، ديري الدائره تاعك فاسيلمون. فوالا لازم تلصقيهم برك شويه بيان، سي تلصقيهم مليح باش ما يتفتحولكش برك يخمروا ويطيبوا. اي فوالا انسي دو سويت ديريهم كامل هكاك. ابخي في هذاك لو ريسيبيون اللي درت فيه، سواء ديري فيه الخل ولا العسل والماء، ولا ديري فيه هدايا دبس التمر ولا دبس العنب، تحطيه بيان يتشمخ كاع، لازم يغوص فيه بيان. ومن بعد نحطو في هذاك الجلجلان الثاني دو لا ميم مانيير، نعمرو كاع بالجلجلان يعطيلو بنه فريمون. ديجا هو البنه تاعو في هذاك الجلجلان من الفوق يقرمش، سي تري بون بلا تاي ديريه ساندويتش، تفتحيهم تجوزي بهم اون سوب اون سالاد كيما تحبوا. انسي دو سويت ندير كاع هذوك 6 حبيبات تاعي تاع الخبز. تقدروا تاني فوالا كيما كتشوفوا درتهم هكذايا 6 حبيبات. هادو المقادير الستة تقدروا تاني ديروا بوغ بلوس. نحطهم يخمروا بوندون 1 ساعه، ونعاود نحيلهم هذاك لو دغا هذاك ونحطهم يطيبوا على 180 درجه. عسوهم بيان حتى يتحمروا لكم من الفوق ومن التحت تري بيان وخلاص. سي فريمون فاسيل، جربوه. ما تنساوش تجربوا الوصفه وتلقاو كاع المقادير مفصلين في صندوق الوصف. يقرمش وهائل، ينتكل بلا والو هكذا ينتكل. نتمنى عجبتكم لا غوسيت. نتلاقاو في نوفيل وصفه ان شاء الله. ما تنساوش ديروا ابوني ايجان. سلام.